بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلوا عليه وسلموا. صباح الخير ومس الخير على خواتاتي وأعز خالاتي، إن شاء الله كاع راكم غاية وراكم بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله يا ربي نبداو بسم الله الرحمن الرحيم في وصفات العيد، بما أنه استهلت علينا ذي الحجة، إن شاء الله يا ربي تدخل علينا بالخير وبالبركات، وإن شاء الله كاع تعيدوا وإن شاء الله كاع تفرحوا وتفرحوا وليداتكم، إن شاء الله حتى واحد ما ينقصها وما نتمنوها حتى المؤمن، ولكن من استطاع إليه السبيل. ربي كذلك كيما نقولوا ما يجبرناش على حاجة ما نقدروش عليها. المهم حبيبات قلبي، اليوم درت لكم وصفه تاع اللحم مشوي ولا مقلي غير في المقلات، ويجي بنين بواحد الصلصه تهبل كيما les restaurants والمطاعم، كيما اللي شاهونا به في les restaurants، نشوفوا هكا في les publicités نهبلوا عليه. المهم حبيبات قلبي، درتها لنا اليوم بالبقري باش هكا اللي يقدروا اللي ما يعيدوش ولا ينجموا يديروا هذه الوصفة بالبقري ان شاء الله، بالغنمي ولا بالبقري كيف كيف. المهم حبيبات قلبي، هنا عندي غير شوية تاع الهبره، قطعتها كما كنتو تشوفوا مرصويات شوية ملاح، وحصرت عليهم تقريبا نص حبيبه تاع الليم، وندير الخل. الخل معروف انه يفكك الالياف تاع اللحم même يكون عاصي ويجيكم طايب زبدة. نزيد عليها حبيبه تاع البصل رابيتها كبيرة، حبيبه بصل كبيرة نرابوها، ونديرو كذلك الثوم، 3 فصوص تاع ثوم كذلك نرابوهم. وقبل ما ندير الثوم رايحة ندير la moutarde والهريسه، شوية la moutarde مغرف صغيرة برك باش ما تقطعوهش، ومغرف صغيرة نتاع الهريسه باش تعطينا goût شباب، surtout في البقري غادي يجي قاطع هو، c'est pour ça نكهوه. المهم بالنسبة les épices، درت فلفل كحال، سكنجبير، الكركم، نزيد شوية تاع كمون خاص بالبقري، لا درتو غنمي ما ديروش الكمون، ونديرو شوية بابريكا حلوة، لا بغيتو الحارة ديروا شوية. انا على جال الغراوين بياكلوا ما بغيتش ندير، خفت لكن يسبنوا ما ياكلوش حاجة تاع بروتين، راكم عارفين نبغوهم ياكلوا دو صوالح. ومن بعد درت 3 فصوص تاع الثوم، سكرفشتهم كيما راكم تشوفوا، جبدتهم كاع مع البصل كي كانوا congelés خليتهم شوية طراب. المهم هنا لازم نتبلو نمارينو اللحم تاعنا بليدنا. هنا الملح نسيته حرتو تنسوه، درته في الاخر. المهم ماريني بليدك مليح مليح وخليه مده زمنية، كل ما يقعد يتفك كل الالياف تاعه غاية، لا قعد نص ساعة ماشي كيما الساعة، كل ما يطول surtout لي يشرو اللحم ما يطيبش، ولا ملي كي يكون صغير يطيب بالخف، بصح هكا تاع البقري يبغي يصبر باش الالياف تاعه يتفكوا. وهنايا زدت له شوية اكليل الجبل، وراني خليته يتقلى على نار مهيله على خاطره يطيب لك زبدة. من جهة واحدة اخرى راني مقطعه البطاطا كرويات كبار، ماشي كرويات صغار، كرويات كبار ملاح ملحمين شوية، وراح نقليهم عادي في الزيت عادي. المهم بعد ما طاب اللحم تاعي وهذيك la sauce تاعي قاعد تشربها كما كنتو تشوفوا نشفت، باقي غير هذاك البصل شوية لاصق في المقله وخلاص. la sauce تاعه كانت اللهم بارك بزاف نشفت. هذيك la sauce شندير، نخلي النار هكذاك ناقصه، ونجيب شوية تاع crème fraîche، ماشي حاجة فايده، والحاصل على حسب نتوما ما تبغوا، الا بغيتو كريمة بزاف كثروا. المهم انا درت حوالي نص كاس هكذا، ونخلطها مليح، نخلطها غاية حتى تدخل كاع في هذيك شغل ديغلاسينا كاع هذيك المقله، كاع اللي يكون لاصق في المقله يرتفت في هذيك la sauce. شوفوا تخلوا ديك البطاطا تاعكم حتى تبرد تماما، و la sauce حتى تبرد تماما، تخلطوهم، ما تخلطوهمش وحده فيهم حامية، ردوا بالكم لازم في زوج يقعدوا يكونوا باردين باش البطاطا تاعنا تقعد لنا مقرمشه ما تطراش وتتعجن، لازم يكونوا في زوج باردين كي الصلصه كي البطاطا. وتقدموها وخلوا شوية la sauce باش تقدموا بها كيما راكم تشوفوا، زينت بها في الوسط وزينت بشوية اكليل الجبل. المهم كما يقولوا العين تاكل قبل الفم. نتمنى ان شاء الله يا ربي من اعماق قلبي تجربوا هذه الوصفة وتعجبكم، وتدعوا لي ان شاء الله، وتدعوا لوليدي بالشفاء، وربي يشافي كل مرضى حبيباتي. وضربك باينة جا وقت الجمجومه اللي قديروا لي ديك الجمجومه الشابة والحلوه تاع خواتاتي، ربي يخليكم ليا وشكرا. كي راني نقول لكم ديروها راكم ديروا لي ديك الجماجم الحلوة، ربي يخليكم. وخلوا لي فاني تعليق زويون، قولوا لي رايكم في الوصفة، ولا قولوا لي شاكم باغيين، ولا اي حاجة تبغوا تكتبوها، مرحبا وسهلا. حتى اللي يحطوا غير القلوب ونكتفي بهم ويوصلوني، وربي يخليكم ان شاء الله. المهم واللي دخلتوا جدد معنا تاني مرحبا بكم، اشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس، وان شاء الله يا ربي يوصلكم غير جديد ان شاء الله يا ربي، وتكبر عائلتنا وتتعمر بالمحبة وتتعمر بالأخوة وتتعمر بكل شيء جميل إن شاء الله. في الأخير أستودعكم الرحمن الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.